28 افريل 2022، رانا في رحبة الجمل. نوريو برك واحد البناية لهنا. كاين حكاية كي قال الجماعة اللي سافرت معنا اللي فات. يلا صافي. هكا سافرت. بنايات قديمة يعني صح. هو يعني كان واحد فيها commentaire طلب يشوف الدار هذه. المختصين هما اللي يقدروا يقولوا est-ce que هي عثمانية ولا قبل ولا من بعد. Constantine Maville, page sur Facebook, Constantine Maville, chaîne YouTube.